Yo guys, it's your boy Ahmed Hamdis. Welcome in another video. Inch'Allah, dans cette vidéo, on va voir la préinscription concours passerelle ENCG pour 2020-2021. أول ENCG بدات اللي هي ENCG أكادير، وهادشي كيعني بلي راه dans cette semaine Inch'Allah dans les 10 jours prochains غادي يبداو tous les autres ENCG. Dans cette vidéo غادي نحاول نشرح لكم لي ديتاي ديال لا برينسكريبسيون، حيت كيف ما عارفين الا مشيتي درتي شي فوت بسيطه كيقدر يدير لك لو روجي دو دوسي الله يستر. وهادشي باش نتفاداو هذاك الشيء علاش انايا جو في سيت فيديو باش انكم فو بي اتونسيون او ديتاي ديال لا برينسكريبسيون باش انه لا برينسكريبسيون ديالكم تمشي مزيان ان شاء الله، وكذلك لو كونكور وان شاء الله تقبل. Donc la préinscription date le 14 septembre ou le 11 octobre, ou l'affichage de liste des convoqués à passer le concours le 13 octobre, ou le test écrit le 15 et le résultat définitif est le 16. كيف ما كتشوفوا فهنايا ان سي جي اكادير معروف بانه الكونكور باسريل ديالها كيكون سو فورم دو كي سي ام، كيكون ان كي سي ام وكيقدروا يخرجوا لي ريزولطا في البلاصه. يعني il s'agit d'un QCM اللي كيخاصك تبريباري ليه مزيان. concernant les matières à préparer pour ce راهم كل عام وشنو كيتحط، ولكن كاينين دي ماتيير qui sont plus fréquentes اللي كيتحطوا اكثر من لي زوطخ ماتيير. par exemple بالنسبه لل S5 كاين لي statistiques, la comptabilité générale, le management, le marketing. هادو ce sont des matières qui sont très fréquentes en TAFSEM S5. De même pour S7, les matières les plus fréquentes qui sont la fiscalité, l'anglais, marketing approfondi, gestion de ressources humaines, comptabilité de société, etc. الناس اللي ما عندهمش les épreuves القدام راني وجدت لكم un dossier فيه les épreuves القدام avec leur corrigé de tous les épreuves, plus de 100 épreuves. غادي تلقاو اللين ديال الانستغرام ديالي في لا ديسكريبسيون. صيفطوا لي ميساج sur mon Instagram باش نصيفط لكم لو دوسي. دونك نبداو على بركة الله في لي conditions de participation à ce concours. عندنا les conditions pour la 3e année S5: avoir au moins la mention assez bien، خاص يكون عندك 12 في الباك، وخاصك تكون titulaire d'un bac plus 2 و avoir au moins 2 mentions. إلا لاحظتوا هنايا طالبين غير 2 mentions alors que مالفين كيطلبوا 3 حتى 4 mentions غير 2. يعني بلي هاد العام ان شاء الله غادي يكونوا لي سو طايحين شويه. De même pour la 4e année طالبين غير 3 mentions. Pour participer à ce concours, les candidats sont appelés à uploader les documents suivants. خاص يكون عندك الكوبي ديال الباك، كوبي ديال لي relevés de notes du baccalauréat, copie de bac plus 2 diplôme, tous les relevés de notes obtenus durant votre cursus universitaire, copie de la carte d'identité nationale, équivalence pour tout diplôme obtenu de l'étranger. دابا المشكل اللي تخلق كاينين بزاف لي فاكولتي اللي باقي ما تعطاهم لي دوك، باقي ما تعافيشاوش ليهم لي ريزولطا ديال لي زيكزام، وكاين اللي باقي حتى ما دوزو لي زيكزام. يعني هاد العام راه مشكله، راه فريمون كاين روينه مع هاد الفيروس اكسيتيرا. مي ne perdez pas l'espoir، يقدروا يطلبوا لكم S1 S2 S3. المهم راه غادي يدار شي حل، حيت راه ما يمكنش كاع لي زيتيديون يكون عندهم ان بروبليم وما يدار شي حل. راه حنايا انا كومونسي ا كونتاكتي لي زادمينستراسيون وبقاو معانا، يعني بقاو متبعين معانا لي نوفوتي سور مون انستغرام باش الا مشات تلاحظ شي حاجه تكونوا تتوما على القرص بروسيديو لداكشي اللي خاصكم ديريكتومون وانتوما الاول. هادشي كو سا سوا بور الباك بلس 2 و باك بلس. دونك بالنسبه للناس اللي خرجوا ليهم لي نوت، ولا صبر حتى يخرجوا لك لي نوت وكمل معايا لا برينسكريبسيون. اون فوا غادي يخرجوا لك لي نوت غادي تقيد هنايا سانسكريك اون لين. باغ اكزومبل بور لي اس 5 غادي تبدا تعمر. عندي باغ اكزومبل هنايا الايميل ديالي، مود باس،
دونك هنايا غادي تعمر لي دوني بيرسونيل عادي. انا صراحة ما عرفتش علاش كيطلبوا هاد لي دوني ديال الوالدين ديال لي بارون. جي اوكين ايدي. واش عندكم شي ايدي اللي كان عارف شي واحد علاش؟ سي بلي كتب ليا في سي بلي كتب ليا سيغ كومونتير. صافي هنا تيبلوديو الفوتوكوبي ديال لاكارت ناسيونال. هنايا غادي تكتب الكود مسار ديالك. هنايا الموين دو باك. هنايا كتعدينا موين 12 120 اي ثينك. و جي اوبتوني لو باك en 2016 لاكاديمي ديال دكال عبده. سيري د باك سيونتيفيك فيزيك شيمي. واو تشاتو كاملين دي فيليير ديال الباك. في صحابي كاينه فيزيك و اس في تو ايكو. سيونس اكسبيريمونطال. شو دابا مبقايش مشكله باش نلقى السيري د باك ديالي. البروفانس جديدة. تيب د باك بريفي. هنايا غادي تصور الباك ديالك وتصور الغوفي د نوت ديالك. هنايا عندك الدوك سبيسياليتي ايكونومي جيستيون فيل الجديدة. l'établissement FSJES J faculté de sciences juridiques économiques sociales et جديدة. l'année d'obtention 2020. durée d'obtention 2 ans. durée d'obtention هي كتقدر شي دي زانتيجي ياخدوها en considération mais pas tous les NCG. هنايا تحط لي نوت ديالك ديال F1 S2 S3 و ال S4. صافي غادي تصورهم وغادي تفاليدي. هنايا راه ما تقبلوش ليا حيتاش ما ماش دوبليشون. دونك هادشي اللي كاين بوغ لانسكريبسيون. ملي غادي تساليو لا بري انسكريبسيون غادي تعطاكم واحد لافيش دو بري انسكريبسيون كيخصكم تيليشارجيوها عندكم وتخليوها عندكم باش من تبغيو تدفعوا لو دونسي تكون باقا واجده. دونك هنايا هاد العام راه ما طالبينهاش اوبفيسلي حيتاش راهم طالبين منكم انكم تيبلوديو كاع هاد لي ديبلوم وكاع هاد الدوكيومون. دونك ما غاديش تحتاجو هاد لافيش دو بري انسكريبسيون دون سي